الفقرة ديال اليوم خصصناها باش نتعرفوا على أفضل التطبيقات، وهاد الفقرة غتكون شهرية، يعني كل شهر نحاولوا نتعرفوا على تطبيقات جداد. تابعوا معي الحلقة. نتعرفوا على أول أبليكاسيون. هاد الأبليكاسيون كتخليكم تعرفوا الشاحن ديالكم واش شاحن أصلي أو مزيف. طبيعة الحال ملي كتبغيو تمشيو تشريو الشاحن، أكيد أي واحد كيبيع تليفونات كيقول لك راه أصلي. كندخلوا البلاي ستور وكتيليشارجيو هاد الابليكاسيون. كيف ما شفتوا هذه هي الابليكاسيون ديالنا. ملي كتخدموها كتعطيكم هاد اللون الاورانج. طبيعة الحال باش تتاكدوا او تخدموا بهاد الابليكاسيون كتحتاجوا الشارجور وكابل شارجور تبرونشيوه وتشوفوا هاد الابليكاسيون، وهي كتحول من اللون الاورانج للون الاخضر كما كتشوفوا. كيف كتبرونشيوه كتبرونشيو هاد لابليكاسيون كتحول للون الاخضر وكيبقى يكالكولي. كياخد طبيعة الحال واحد الوقت باش يكالكولي الامبير. الا كانت اكثر من الا عطاكم اكثر من 1000 ملي امبير عرفوا هذاك الشاحن اللي خديتو فهو اوريجينال، يعني 1000 1500 حتى 2000. الا عطاكم قل من 1000 عرفوا هذاك الشارجور اللي خديتو راه ماشي اوريجينال ومزور. ثاني ابليكاسيون اللي هي كتليق صراحه الناس اللي كيعجبهم الرسم اولا الافلام ديال الكرتون، يقول لهم هما يصايبوها بريوسهم. هاد لابليكاسيون سميتها فليبا كليب. كما كتشوفوا كتدخلوا الفليبا كليب، كاين واحد زايد هنايا كتكليكيو عليها كتسميو فوتر انيماسيون، يعني كتعطيو البروجي ديالكم سميه. مثلا انا غنسميه بيتر، غنختاروا الاريال بلان، غنختار هادي. كيعطيكم الوضعيات ديال الفيديو على حسب اش من ابليكاسيون كتخدموا بها. كاين فيسبوك، كاين تيك توك، كاين فيمو، كاين اليوتيوب، كاين الانستغرام، على حسب نتوما وشنو بغيتو ديروا هاد الفيديو. وكيقاد حتى الفورما ديال الفيديو. انا اختاريت فورما هنا. كيعطيكم حتى عدد الصور بالصوت. كتختاروها هنايا. مثلا بغيتو حاجه كتحرك بزربه او بشويه كتشوفوا على حساب هذه كيفاش كتحرك. غنختار 7. اوكي وهنا غادي ندخل البروجي. كما كتشوفوا هنايا ديروا اجوتي كتعطيك نفس سميتو كتبقاو ترسموا فيها. مثلا انا ماشي محترفه في الرسم، ولكن غنرسم واحد شخص جاي داخل من هنايا. انا ماشي محترفه في الرسم، لذا غير قبلونا على رسوماتي باش نشرح لكم الطريقه ديال الخدمه بهذا. وغنجيبو مثلا يجي يجلس هنايا هاد الكرسي، وغتحاولوا تشوفوا الفيديو كيفاش كيجي. طبيعة الحال الا كنتو فنانين او موهوبين في الرسم هاد الابليكاسيون غتنفعكم بزاف بزاف.
ودابا بالنسبه لمحبي الطبخ وبالنسبه خاصه النساء، عندي واحد لابليكاسيون زوينه بالنسبه لهم لو بغاو يجربوا وصفات سميتها تيستي. هاد لابليكاسيون هذا واش كدير لابليكاسيون، كيعطيك بزاف د الوصفات يمكن لك تجربيهم. لابليكاسيون الاخرى اللي هي تيلي شورت كليب. هاد تيلي شورت كليب صراحه زوينه بزاف للناس اللي كيبغوا يختصروا الايقونات عندهم في الهاتف ديالهم. يمكن لكم تختصروا الايقونه وديروها الفوق من في الباغ ديال التليفون وتحكموا في التليفون ديالكم بكل سلاسه. كندخلوا تيلي شورت كوت، كيعطينا هنا واحد الزائد، كنديروا ابليكاسيون، كنختاروا اي ابليكاسيون بغينا حنا نديروا ليها الاختصار ديالها. كنختاروا هنا اختاريت اجنده، كيمكن لكم تبدلوا ليكون على حسب نتوما واش اختاريتو. انا نختار هادي وكتمكن تبدلوا هنايا الاجنده. ملي غادي نهبط الباغ ديالي غادي نلقى اجنده تزاد لي، كندخل ليها مباشره وكتعطيني الاجنده اللي كنطبقوها على اي ابليكاسيون بغيتو. عندي لكم ابليكاسيون زوينه بزاف بالنسبه للناس صناع المحتوى او بالنسبه للناس اللي باغا تصايب السيفيات ديالها. او المهم هاد الابليكاسيون فيها بزاف ديال الحوايج تقدروا ديروهم بها اللي هي سميتها كانفا. هذه هي الابليكاسيون كانفا. تقدروا تقادوا بها الفوطو، تقدروا تقادوا بها الخلفيه، تقدروا تقادوا بها لي ستوري ديال انستغرام، اللوغو، لي زافيش، لي فيديو، بزاف د الحوايج، لي زابليكاسيون، لي بوبليكاسيون سور فيسبوك، لي دوكيمون، مونتاج ديال لي فيديو، بزاف فيديو موبيل، فلاير، كوفرتور فيسبوك، سي في كما قلت لكم، لي كارت بوستال، كارت فيزيت. صراحه هذه من ضمن لي زابليكاسيون اللي عجبتني بزاف كتنفع بزاف بالنسبه للناس صناع المحتوى او بالنسبه لاي واحد بغى يكري شي حاجه، كارت فيزيت، كارت بوستال، بزاف الحوايج زوينه. هاد الابليكاسيون بزاف يمكن لكم تجربوها وتعطونا الراي ديالكم فيها. بالنسبه للناس اللي كيبغيو يحتفظوا بصور كثيره على الهاتف ديالهم وما عندهمش الكاباسيتي في الهاتف ديالهم، هاد الابليكاسيون غتساعدهم بزاف بحيث انها تقدر تحتفظ بها على لي دوكيمون، على التصاور ديالك. واخا تبدل التليفون ديالك كيبقاو عندك لانها بحال شي داتابيس كتحط فيها بزاف ديال لي دوكيمون لي دوني ديالك وكتبقى محتفظه لك عليهم. سميتها ديكو. هاد لابليكاسيون كتمكنك انك تحتفظ بلي دوني ديالك وكتعطيك كاباسيتي كثيره، وبمجرد انك تتفرج الفيديو ديال بيبليسيتي كيعطيك 500 ميجا بايت يمكن لك تحتفظ بها بلي دوني ديالك. هاد لابليكاسيون مزيانه للناس اللي كيبغيو يحتفظوا بلي دوني ديالهم وخا يدير عليهم التليفون كيبقاو عندهم لي دوني. بالنسبه للناس اللي كيملوا من تليفوناتهم كيبغيو يجددوا فيهم، كاين واحد دوز ابليكاسيون اللي غنوريهم لكم دابا يمكن لكم فيهم تجددوا، تحاولوا تجددوا يعني ماشي بحال بدلتوا التليفون ديالكم. اللي اول وحده وهي فالي فلاي، وهاد فالي فلاي كيمكن لكم تحصلوا على خلفيات التليفون ديالكم ب 4K، يعني بدقه ديال 4K. كما كتشوفوا هذه هي الخلفيات اللي كاينه. غنحاول نختار واحده منهم. كتنزلوا التطبيق في ايماج 4K
كديروها بلان. كما شفتوا الخلفيه هي هذه. بغيتي تحصل على صوره المنتوج ديالك بطريقه احترافيه كيف ما كيكون في لي سيت، اجي شوف معايا هاد لابليكاسيون. هاد لابليكاسيون سميتها كليب دروب، كيمكن لك تصور بها شي حاجه ارتيكل ولا شي سلعه ولا اي حاجه بطريقه فنيه. مثلا انا غادي ناخذ صوره لهاد ستيلو، كيف ما كتشوفوا عطاني صوره للستيل. يمكن لكم ديروا له الخلفيه اللي بغيتو، كتختاروها اما بيضاء اما صفراء. انا ما صورتش مزيان، يعني تقنيه غزاله بالنسبه للناس اللي كيديروا الكوميرس، كتقدروا تحكموا فيه، يعني بورتري على حسب. تقدروا ديروا ستوري، تقدروا ديروا هاد التقنيه زوينه صراحه، كتسمح لكم انكم تاخذوا صور لي زارتيكل بطريقه بروفيسيونيل. الناس اللي عندهم شغف الدراسه في اي ماده في اي دومين وفي اي وقت، يمكن لكم تستعملوا هذا التطبيق مهم جدا اللي سميتو اليسون، وكيخول لكم هذا التطبيق انكم تحصلوا على شهادات معترف بها. اجي شوفوا معايا هذا التطبيق. تطبيق اليسون يمكن لكم تقراو به لي كور اللي بغيتو. كتسجلوا في التطبيق بطبيعه الحال بالجيميل ديالكم. انا هنا ديجا كنت دايره لي كور هنايا، كما كتشوفوا كتختاروا نتوما لي كور اللي بغيتو، كديروا لهم ريشيرش. كيعطيكم هما سيرتيفيكا ديالكم. يمكن لكم ديروا الكومونيكاسيون، يمكن لكم تقراو اللغات عن طريق السمع وعن طريق الكتابه القراءه. يعني صراحه تطبيق مهم جدا للناس اللي باغيين يتعلموا شي حاجه جديده ولا لونغ جديده ولا اي حاجه بغاو يتعلموها. هذا التطبيق مهم جدا وزوين. بالنسبه للناس اللي كيزعجوهم لي بوبليكاسيون ملي كيبغيو يدخلوا لشي تطبيق او لا كيبغيو يخدموا شي حاجه في اليوتيوب او لا، هاد الصراحه لي بوبليكاسيون كيديرونجيونا بزاف. المرات ما تيكونش عندك الوقت انك تفرج ليهم. هاد لابليكاسيون غتسميتها بلوكادا 5 اس، كتمكنكم انكم تبلوكيو كاع لي بوبليكاسيون. بلوك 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 بلوك. هذا هو التطبيق اللي كيسمح لكم انكم تبلوكيو كاع البوبليسيتي. فوا كتوركو هنايا كتختاروا مثلا لي زابليكاسيون اللي ما بغيتوش يبان لكم فيها البوبليكاسيون، وكيبقى خدام هو. فوا ما كتبغيوش تخدموا كديروه في لابليكاسيون هنايا، كتكليكيو هنايا كيبقى شغال. فوا تكليكيو كيبلوك لكم البوبليكاسيون. هاد لابليكاسيون مهمه بزاف للناس اللي كيبغيو يتفرجوا في اليوتيوب وميمطو كيبغيو يخدموا بالتليفون ديالهم. يعني اليوتيوب كيشد حيز صغير من الشاشه فقط. سميتها توبر
هذه هي الايقونه ديالها، سميتها تيوبر. يمكن لك مثلا انا اختاريت هذا الفيديو، كاين ندير ليه بلاي، هو غادي يشتغل ونخرج انايا من اليوتيوب وغيبقى خدام. يمكن لك تكبر ليكون ديال الفيديو، يمكن لك تكبر ليكون ديال الفيديو، وهنا يمكن لك تخفيها بالمره بالضغطه. هنا يمكن لك تخفيها، وهنا يمكن لك تكبرها كامل، يعني تاخذ وضعيه الشاشه كامله. صراحه اللي عجبتني في هذه هي هاد ليكون اللي كتخفيها بالمره، وهنا يمكن لكم تمسحوها كيبقى خدام وانتم كتخدموا بالهاتف ديالكم. ابليكاسيون كالكولاتريس غتصلح لكم بزاف ديال الحوايج. هاد الابليكاسيون كتخليكم نتوما تخدموا بها وتحسبوا بها الحساب العادي، ويمكن لوليداتكم حتى هما يخرجوا بها معادلات، ويمكن لكم تحسبوا بها ايضا دوفيز، يعني ليشونج ديال العملات. الابليكاسيون كتجي على هذا الشكل، يعني يمكن لكم تحسبوا بها البورسونتاج، الفورما، ستركتور، لونغور، فيتيس، تمبيراتور، بزاف د الحوايج يمكن لكم تستافدوا منها في هذه الابليكاسيون. ديما ما كتجي فيها آلة حاسبة بهذا الشكل. هاد الابليكاسيون تقدر تنفعكم نتوما وتقدر تنفع حتى وليداتكم اللي كانوا عندكم شي وليدات كيبقاو يلعبوا معاهم بزاف بحال المعادلات. كنتمنى اعزائي عزيزاتي تكون الحلقه ديال اليوم نالت الاعجاب ديالكم واستفدتوا من التطبيقات اللي وريناكم. نتلاقاو في حلقه جديده على قناه اجي نجاوبك، وما تنساوش قبل ما تمشيو تفاعلوا معنا واشتركوا معنا في القناه وفعلوا الجرس باش يوصلكم كل جديد.